هذه هي الغواصة النووية الأكثر تقدماً على الإطلاق في تاريخ الجيش الأمريكي. لا، يجب القول إنها الغواصة النووية الأكثر تقدماً في تاريخ العالم، ولكنها أيضاً أغلى المعدات في تاريخ البحرية الأمريكية. فالغواصة الواحدة تكلف أكثر من 14 مليار دولار أمريكي، أي أعلى من حاملة الطائرات من طراز فورد بمقدار 2 مليار دولار أمريكي. يجب أن تعلم أن هناك أكثر من 6000 شخص يقاتلون على أي طراز فورد، والغواصة تحتاج فقط إلى 155 شخصاً. لكن قوة الردع لهؤلاء 155 شخصاً أكبر بكثير من حاملة طائرات فورد. بمجرد بناء هذه الغواصة، ستلقي الغواصة بظلالها على الغواصات النووية البريطانية والفرنسية والروسية من نفس النوع. هذه الغواصة النووية تسبق العالم ب30 عاماً. في عام 2017 أصدر مكتب الميزانية التابع للكونغرس الأمريكي تقريراً يخطط لاستثمار ما مجموعه 400 مليار دولار من عام 2017 إلى عام 2026 لتحديث شامل للقوة النووية الاستراتيجية الأمريكية ترينيتي، والغواصات النووية الاستراتيجية من فئة كولومبيا. والتكلفة الإجمالية لمشروع من فئة كولومبيا تبلغ 125 مليار دولار، وتحتل أكبر حصة في الميزانية. ويمكن ملاحظة أن الولايات المتحدة تولي أهمية كبيرة لهذه الغواصة اليوم لتقديم أحدث جيل من الغواصات النووية الاستراتيجية من فئة كولومبيا. لا تزال الغواصة النووية قيد الإنشاء الثابت. منذ عام 2002 قامت البحرية الأمريكية بتجديد أول 4 سفن من فئة أوهايو، وتم استبدال أنابيب إطلاق الصواريخ البالستية التي تطلق من الغواصة بقاذفات عمودية متعددة الأغراض من 7 وحدات. تم تحويلها من غواصات نووية استراتيجية إلى غواصات نووية هجومية. تم تعديلها لتحمل 154 صاروخ كروز توماهوك، لأن فئة أوهايو ستتقاعد في عام 2027. في عام 2010 أطلقت البحرية الأمريكية جيلاً جديداً من برنامج البحث والتطوير للغواصات النووية الصاروخية الاستراتيجية. رمز النموذج SSB-X هو فئة كولومبيا الحالية. لا تزال فئة كولومبيا مصممة ومبنية من قبل شركة جنرال داينامكس للسفن الكهربائية، المقاول العام لفئة أوهايو. ولا يختلف الحجم الرئيسي لفئة كولومبيا كثيراً عن فئة أوهايو، ويزداد الإزاحة قليلاً من 18,000 طن إلى 20,000 طن. لكن الغواصات النووية من فئة كولومبيا لأول مرة تعتمد تصميماً معيارياً لعنبر الصواريخ الشائعة، وتستخدم الغواصات النووية الاستراتيجية الحالية في الخدمة في جميع أنحاء العالم، بما في ذلك فئة أوهايو. تصميم أنبوب إطلاق الصواريخ البالستية المستقلة بشكل متبادل. وفقاً للبيانات تظهر أن كل فئة كولومبيا لديها 4 عنابر الصواريخ الشائعة، وفي العنابر 4 أنابيب لإطلاق الصواريخ البالستية التي تطلق من الغواصات. ويتم أيضاً دمج المعدات المساعدة ذات الصلة في العنبر، بحيث يتم تقليل عدد خطوط الأنابيب الخارجية والواجهات بشكل كبير، ويتم تحسين الموثوقية والسلامة بشكل كبير. أنبوب إطلاق الصواريخ البالستية من فئة كولومبيا الذي يتم إطلاقه من الغواصات له نفس قطر أوهايو 2.1 متر، ولكن يتم زيادة الطول إلى 14 متراً، وتحتفظ أيضاً بمساحة للجيل القادم من الصواريخ. وسيتم تجهيز الصاروخ البالستي ترايدنت 2D5 LED، يتم إطلاقه من الغواصات والذي يحمله حالياً فئة أوهايو على كولومبيا، التي يمكنها حمل 8 رؤوس حربية نووية من طراز W76 بوزن 100,000 طن من مكافئة TNT، أو 8 رؤوس حربية نووية من طراز W88 بوزن 475,000 طن من مكافئة TNT. إصابة الهدف بدقة تصل إلى 90 متراً. ويمكن للقارب بأكمله أن يحمل ما مجموعه 16 صاروخاً نووياً استراتيجياً من طراز ترايدنت 2D5 لتطلق من الغواصات. كما تم تجهيز الجزء الأمامي من هيكل الغواصة بنظام أسلحة توربي. وتم تجهيز فئة كولومبيا ب16 أنبوب إطلاق صواريخ بالستية تطلق من الغواصات، وهو أقل من 24 من فئة أوهايو. وعدد السفن ال12 المخطط بناؤها هو أيضاً أقل من 14 من فئة أوهايو، أي ما يعادل تخفيض عدد الصواريخ البالستية القابلة للنشر التي تطلق من الغواصات من 280 إلى 192. وسيتم استخدام فئة كولومبيا وفئة فرجينيا التي صممتها وبنتها شركة جنرال داينامكس للسفن الكهربائية بكثافة في فئة فرجينيا للحصول على تكنولوجيا التفتيش، ومعداتها اللاسلكية ومعدات مراقبة التلاعب. أسلحة الدفاع عن النفس وأنظمتها القتالية هي في الأساس نفس فئة فرجينيا، ولكن نظراً لأنها أحدث تصميم وبناء، فإن مستوى المعلوماتية والأتمتة أعلى بشكل طبيعي من مستوى فئة فرجينيا، في حين أن الإخفاء هو أساس الأداء القتالي المتنوع للغواصة. الغواصة النووية الاستراتيجية التي تقوم بالردع النووي ومهام الضربات النووية لديها متطلبات أعلى للإخفاء، وتتبنى فئة كولومبيا تقنية الدفع الكهربائية بالكامل،
وجهاز الدفع النفاث بالمضخة والمؤخرة المبتكرة على شكل حرف إكس. كما سيتم تطبيق مجموعة متنوعة من إجراءات التخفي التي اختبرتها فئة فرجينيا على فئة كولومبيا. على سبيل المثال، يمكن أن يؤدي وضع طبقة من مادة التخفي الصوتية على هيكل الغواصة إلى تقليل احتمالية الكشف عنها بواسطة السونار النشط، والأداء أفضل من البلاط التقليدي الذي يمتص الصوت. ويتم حالياً اختبار هذه الكسوة على فئة فرجينيا إذا لم تكن هناك مواد أكثر تقدماً. تطبيقها حتماً على فئة كولومبيا. بالإضافة إلى ذلك، تطورت البحرية الأمريكية بسرعة في السنوات الأخيرة في المركبة غير المأهولة تحت الماء UUV، وتستمر استقلالها الذاتي وقدرتها على إبحار المواصلة وقدرتها على التحميل في التحسن. وستحمل فئة كولومبيا حتماً غواصات تعمل بالطاقة النووية تحمل المركبة غير المأهولة تحت الماء. تتمتع الغواصات النووية الاستراتيجية بإزاحة أكبر بالمقارنة مع السفن السطحية التقليدية والغواصات التي تعمل بالطاقة غير النووية. ويمكن لأنابيب إطلاق الصواريخ البالستية التي تطلق من الغواصات أن تحمل المركبة غير المأهولة تحت الماء الكبيرة ذات أداء أقوى، وهو أكثر ملائمة كمنصة لحملها وإطلاقها واستعادتها. ومن المرجح أيضاً أن تحمل الغواصات النووية الاستراتيجية من فئة كولومبيا أسلحة تفوق سرعتها سرعة الصوت، في حين أن لديها قدرات ضربة نووية وضربات تقليدية. والأسلحة التي تفوق سرعتها سرعة الصوت أكبر من حيث الحجم والكتلة. فقط الغواصات النووية الصاروخية الاستراتيجية بين منصات القتال تحت الماء مناسبة للحمل. تخطط البحرية الأمريكية لإطلاق أول غواصة من فئة كولومبيا في عام 2028، وسيتم بناء جميع الغواصات النووية ال12 في عام 2039. بمجرد بنائها جميعاً، ثم ستحل محل الغواصات النووية الاستراتيجية الحالية من فئة أوهايو، بحيث سترفع الفعالية القتالية للبحرية الأمريكية إلى مستوى جديد. ستعزز بشكل كبير قدرة الردع النووي الاستراتيجية للولايات المتحدة. حسناً، انتهاء مقدمة الغواصة النووية الاستراتيجية من فئة كولومبيا. لا تتردد في نشر تعليقاتك في قسم التعليقات.